السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل يطرح من طرف الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، والتساؤل المطروح عن مسار ومصير الموعد والمقابلات المتبقية في الأشهر المحسوبة القريبة. إذن بالنسبة لهذا التساؤل، أكيد هو مطروح من طرف الفائزين الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية التي قمنا بتوضيح لها سابقا عبر القناة، ولا زلنا أكيد لأنه قمت بتنزيل نشرة جديدة والمتعلقة بنشرة وجد، ووضحنا نقاط مهمة عن الأرقام التي صدرت من جديد. وأدعوكم لكي تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها كل ما يعنى بالنشرات الشهرية التي تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي، والذي يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. إذن كذلك هناك تساؤل يطرح من طرف الفائزين الذين لا زالوا لم يتوصلوا بالموعد رغم أن أرقامهم صدرت يعني في النشرات السابقة، سواء النشرات التي صدرت منذ مدة طويلة أي الأشهر الأولى لبداية إجراءات الديفي 25، وكذلك الذين أرقامهم صدرت عن قرب يعني في الأشهر التي تأتي ما بعد يعني النشرات التي سبقت. ونؤكد هنا بالنسبة لكل من يعنيهم الأمر وأرقامهم صدرت في النشرة الشهرية، سواء التي صدرت منذ مدة والتي صدرت حديثا، فسوف نجيبكم على الإجراء الاستباقي الذي لازم أن تشتغلوا عليه بضوابط، ولكي لا تؤخروا وتعطلوا عليكم التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذن بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرة الشهرية، هل سوف يتوصلوا بالموعد والمقابلة؟ وهل هناك من إجراء لكي يتوصلوا بالمواعيد قريبا بدون تأخير؟ وهل ممكن للذين لا زالت أرقامهم لم تصدر بعد في النشرة أن يتواصلوا مع مركز كسسي لأجل التوصل بالموعد؟ أولا نجيب بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية منذ مدة طويلة ولا زالت رسالة الموعد والمقابلة لم يتوصلوا بها بعد، ننصح لكي لا تؤخروا إجراءات تحصلكم على الموعد، لأنه من حقكم إرسال استفسار إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية بحكم أن أرقامكم صدرت في النشرات الشهرية ولا زلتم لم تتوصلوا برسالة الموعد، لأنه إجراءات الديفي 25 قد اقتربت من نهايتها في شهر 9 المقبل من سنة 2025، وأكيد بدأنا نطل على شهر 7، ويجب عليكم أن تشتغلوا على إجراء استباقي وهو إرسال استفسار إلى كسسي لكي تتوصلوا أو تتحصلوا على موعد عن قرب، وأكيد هذا لكي تستفيدوا من المدة الزمنية المتبقية والمحسوبة في أشهر قليلة. عليكم أن لا تؤخروا فرصة الحصول على رسالة الموعد والمقابلة عما قريب، بحكم كما وضحنا قبل قليل بأن المدة المتبقية لإجراءات نهاية القرعة العشوائية الأمريكية سنة 2025 لن يتبقى إلا أشهر محسوبة. وأكيد سبق أننا وضحنا نحن إن شاء الله على إطلالة لشهر 7، وإن شاء الله المتبقي شهر 7 كله وشهر 8، وفي شهر 9 سوف تنتهي إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025. لهذا نؤكد لازم أننا نستبق الأحداث، وهو
عليكم أي نؤكد على الفائزين الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية أن تشتغلوا على إرسال استفسار إلى كسسي. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا قد صدر في النشرة ولا زلنا لم نتوصل برسالة المعيد، وأكيد مركز كسسي سوف يأخذ فحوى استفساركم بعين الاعتبار، وممكن أنكم تتوصلوا على السريع وعلى الفور بالجواب الذي ممكن أنه يفرحكم، أي أنه ممكن أن يحدد لكم يعني الموعد قبل توصلكم برسالة الموعد بالموقع الذي وجدتم فيه نتائج الفوز السابق. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وهذا لكي لا تقعوا في فخ التأخير والتعطيل لأنه ليس في مصلحتكم. إذا بالنسبة لرسالة الموعد والمقابلة، إذا أردنا التوصل بها فليس من السهل وليس من الهين، ولازم أننا نشتغل على ضبط أوراقنا قبل فوات الأوان. وهذا الإجراء هو مطالب يعني للجميع حاليا. نؤكد على الجميع، كل من هو فائز بالقرعة الأمريكية بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية، سواء الذين صدرت سابقا منذ مدة والذين صدرت أرقامهم حديثا بدون استثناء، نؤكد عليكم أن تشتغلوا على الإجراء الذي وضحناه لكم، وهو إرسال استفسار إلى مركز كسسي. هذا سوف يخدم مسار يعني ملفكم، وهذا للنصيحة وللتأكيد لأجل حصولكم على موعد المقابلة في أقرب وقت ممكن. أما بالنسبة للذين لم تصدر أرقامهم بعد في النشرات الشهرية، أكيد هم ينتظرون بقلق وحيرة يعني مسار يعني إجراءاتهم، هل سوف يتوصلوا بالموعد والمقابلة؟ نؤكد بأنه الأرقام التي تصدر في النشرات الشهرية هي التي تلمح وتبين لنا بأنه ممكن لهذا الفائز الذي صدر رقمه في النشرة أن يتوصل برسالة الموعد سواء عن قرب أو عن بعد. أما الذين لا زالت أرقامهم لم تصدر بعد فليس هناك من حل إلا انتظار يعني دوركم لكي تصدر أرقامكم في النشرات يعني الشهرية المتبقية. والحل في هذه الحالة هو الانتظار، والانتظار هو سيد الموقف. واعلموا أنه ليس كل من هو فائز بالقرعة الأمريكية سوف يتوصل برسالة الموعد، لأن هناك قانون هجرة ساري المفعول على إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية على العموم. أكيد هناك إجراءات تبدأ بتاريخها وهناك إجراءات تنتهي بتاريخها، أي هناك تاريخ محدد لبداية إجراءات استقبال الموعد والمقابلات والتي تبدأ في شهر أكتوبر، وهناك تاريخ نهاية أكيد وضحناه لكم قبل قليل، وهو شهر 9 أي سبتمبر من سنة 2025 سوف تنتهي إجراءات الDV 25، ولا يمكن لإجراءات أو قانون الهجرة الأمريكي والمتعلق بالقرعة الأمريكية أن يتجاوز يعني الحد الذي يشتغل عليه كإجراء لنهاية DV 25 بتاريخها المحدد، أي عندما تنتهي نهاية السنة المالية بالولايات المتحدة الأمريكية تنتهي معها إجراءات DV 25. وأكدنا لا يمكن تجاوز المدة المحددة لنهاية إجراء استقبال الموعد والمقابلات. إذا مسار يعني الموعد والمقابلات يظل بين هلالين أو بين قوسين. هناك بداية بتاريخ لإجراءات القرعة، وهناك تاريخ تنتهي فيه إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية، أي تنتهي معها استقبال الموعد والمقابلات المتعلقة بالفائزين. إذا هنا عندما تنتهي إجراءات DV 25 هنا انتهى الأمر وليس هناك من حل. ونؤكد كذلك إذا أردنا أن نقارن الفائزين بالعدد المحدد من الفيز سوف نجد بأن الفائزين على مستوى القارات والبلدان هو أكثر من الفيز التي هي محددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والمتعلق بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية، لأن الفيز هي محددة ومحدودة
ولا يمكن لنا أن نقوم يعني بمنح جميع الفائزين على مستوى القارات والبلدان هذه التأشيرات، لأنها أكيد هي أقل من عدد الفائزين على مستوى العالم والقارات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا على العموم هناك إجراءات مهمة ممكن أن يشتغل عليها الفائزين المعنيين بأرقامهم في النشرات الشهرية، وضحناها لكم. وهناك إجراءات تلزم على الفائزين الذين لم تصدر أرقامهم في النشرة أن يشتغلوا عليها في شكل. هذا هو المطلوب من الفائزين الذين يعنون بإجراءات DV 25. أما عن المصير المنتظر لكل من يعنون بالقرى الأمريكية لسنة 2025 فهو حاليا ساري المفعول خطوة بخطوة، والأمل لا زال موجودا. المواعيد والمقابلات لا زالت ترسل. المقابلات كذلك إجراءاتها تتم لدى السفارات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية في البلدان المعني مواطنها بالفوز بالقرعة. ولمن ينتظرون دورهم فهنا انتظروا إن شاء الله، نستبشر خيرا في القادم. وإذا إلى كل من هم يعنون بأرقامهم في النشرات الشهرية فقط يجب أن لا تؤخروا أو لا تتأخروا على الإجراءات المهمة التي وضحناها لكم بكل حيثياتها. وأكيد لا زال الوقت لاستقبال يعني المواعيد، وكذلك لا زلتم إن شاء الله ممكن أن تتمموا إجراءاتكم لأجل استقبالكم من طرف السفارة الأمريكية، ليس بالمشكل. وبالنسبة للأرقام الكبيرة إن شاء الله نستبشر خيرا، لأنه المتبقي رغم أنه قليل ولكن ضعوا في الحسبان دائما عندما نقترب من نهاية إجراءات القرعة الأمريكية على العموم. أكيد المواعيد والمقابلات سوف نجدها تستقبل من طرف السفارات الأمريكية بوتيرة جيدة وكذلك بكثرة. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة ومسار موفق للجميع. وأتمنى للإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.